لو قلت لك ان في ماتش كوره قدر ان هو يوقف حرب كامله هتصدقني؟ ما اعتقدش. ماتش كوره مش نهائي كاس عالم ولا ماتش حياه او موت في الدوري، ماتش كان في حرب عالميه لما الدنيا كلها كانت مولعه. النهارده احكي لك عن قصه حصلت في 1914 لما الجنود قرروا ان هم يسيبوا خنادقهم ويروحوا يلعبوا ماتش كوره. فيلا بينا نرجع بالزمن شويه مع حكاوي الكوره. فك الكورة انا معدي، تيجي تاكا في الكل بنودي، قفلت الفورة ومش هنهدي، جبنا اللعبة وجينا هنحكي. احنا دلوقتي في سنة 1914، الحرب العالمية الأولى لسه بدأ والعالم كله تقريبا كان مولع. على الناحية دي انجلترا وعلى الناحية دي ألمانيا. الحرب دي كانت مختلفة تماما عن أي حرب تانية عاشها الجنود. الخنادق كانت هي المكان اللي الجنود دي قاعدة فيه صبح وليل، عايشين فيه وبيقضوا فيه يوم، قاعدين وسط الطين والبرد والموت وانت مستني أي رصاصة تيجي تنهي حياتك. في وسط كل ده حصل ليلة 24 ديسمبر أغرب حاجة ممكن تحصل في الحياة. الجنود الإنجليز قاعدين في خنادقهم وبيجي من الناحية التانية من خنادق الألمان صوت غريب. الحقيقة إن الألمان كانوا شغالين ترانيم احتفالا بالكريسماس. والله في وسط الحرب والدمار وكل ده قاعدين بيحتفلوا بعيد. الإنجليز استغربوا جدا، إيه يا جدعان اللي بيحصل ده؟ فقرروا إن هم يردوا عليهم هم كمان، وقعدوا يغنوا والدنيا بقت سبهللة والدنيا عيد وتمام وكله نسى الحرب تماما. حد تاني يوم الصبح الجنود الألمان خرجوا من خنادقهم، واللي حصل بعد كده كان غير متوقع تماما. الألمان والإنجليز اتجمعوا في الأرض اللي بيتحاربوا عليها. في الأول بدأوا يتكلموا، يحكوا، يتبادلوا هدايا، واحد يديله سجارة التاني يديله سجارة وهكذا، لحد ما واحد منهم قرر إنه يجيب كورة ويلعبوا مع بعض ماتش. تخيل يا مؤمن، ناس من ساعتين قاعدين بيحاربوا في بعض وفجأة هيلعبوا بعض ماتش كورة. طيب الملعب هو الأرض الطين اللي ما بين الخندقين. طيب الحكام مفيش. الماتش ده اتسمى هدنة الكريسماس، ولحد دلوقتي الناس بتتكلم عنه. الحقيقه ان كله نسى الحرب وكله نسى هو هنا بيعمل ايه، هو هنا لابس الهدوم دي ليه. ولكن الماتش اتلعب والتاريخ بيقول ان الالمان كسبوا 3-2، ولكن دي حاجه مش مهمه على الاطلاق. لكن المهم ان الناس اللي كانوا بيحاربوا بعض هم عاشوا بعض اللحظات الانسانيه مع بعض. واحد من الجنود الانجليز كتب لاهله جواب قال لهم ان دي احسن لحظه عشتها في الحرب. حاجه زي دي بتخليك تفكر، هل الكوره ليها السحر انها تخلي ناس اعداء يبقوا اصحاب او ينسوا كل خلافاتهم عشان الكوره؟ القصه دي بتتقال لحد النهارده على ان الكوره مش مجرد لعبه. الكوره مش لازم تبقى محترف عشان تفهمها، مش لازم تبقى لعيب قوي عشان تفهمها. اي حد ممكن يتفرج على كوره واي حد ممكن يعيش لحظاتها. الكوره بتفكرنا دايما انها لغه عالميه كل الناس بتفهمها مع بعض، حتى باختلاف الاذواق واللهجات واللغات. حتى في وسط الحروب، في وسط الموت، الكوره قدرت انها توقف الرصاص حتى لو ليوم واحد. فهل الكوره دلوقتي تقدر توقف الموت والرصاص في اماكن تانية، ولا لازم يكونوا الجنود المان وانجليز؟ لو كونت راي عن القصه دي او عن ان الكوره تقدر توقف حروب مستنيها منك في الكومنتات. وهل لسه شايف يا ابن عمي ان الكوره لسه محتفظه بالسحر ده، ولا ده كان زمان؟ متنساش تعمل اللايك والسبسكرايب والفولو، الحاجات دي كلها، واشوفكم في حكايه جديده من حكاوي الكوره.